اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني. اللهم إني أسألك رزقا طيبا
وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق ارزقني
اللهم إني أسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا يا رزاق